السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نخدمو هاد ليكزرسيس هذا. انا ديجا خديتو غير من الانترنت، وهاد بحال هاد لي كروكي هادو راه تيديرهم صحاب الفابريكاسيون ميكانيك، وحتى بالنسبه للناس اللي ديبيطون في لوطوكاد يطلقوا يديهم. فوالا نبداو. تجي هنايا الكوموند الغيبون ديسان، تاخد كوموند لين كليكي بوطون غوش ديال لا سوري، نجيو هنا ليسباس، تنكليكيو في ليسباس فوالا بحال ما هكا، غنعطيو 5. فوالا كليكيو على ليسباس، هي هادي 5 عندنا، ماشي مهم لونيتي. المهم حنا غادي نطلقو يدينا في هاد الكروكي. نطلعو هنايا عندنا 2، كليكيو هنا طلع 2 اونطخي، نعاودو ندورو ب1 اونطخي، نعاودو نطلعو الفوق بشحال 2 اونطخي، ونعاودو ندورو ب2 اونطخي، نهبطو لتحت ب0.5 اونطخي، نعاودو 0.5 اونطخي، ونعاودو نطلعو الفوق ونديرو 0.5 اونطخي، ونعاودو ندورو عندنا هنايا هي 0.5 سباس. هاد البلاصة هادي عندنا تاهي فيها 0.5، هادي 0.5، هادي 0.5، هنا راه عندنا 2. هاهي فوالا كليكيو هنايا لين، كليكيو بوطون دروات ونديرو عفوا ماشي عندنا غير 0.5 افاسي. نعاودو ناخدو كوموند لين، كليكيو في ليسباس نديرو 0.5. فوالا هنايا عندنا هنا لتحت عندنا هاد لونغلي هادي، هاد لو شونفخان هنا عندنا فيها 0.5 هي على 0.5. هاهي غادي نجيو هنا نديرو غير لين عادية نطلعو الفوق. فوالا اونطخي كليكيو على اسباس، وغادي نجيو نديرو هاد لو شونفخان هادي اللي هنا. تجي هنايا لو غيبون موديفيكاسيون، وتجي الكوموند هادي فيها راكور، هادي تعطيك ريون، وهادي تعطيك شونفخان. هادي هي اللي بغينا حنايا شونفخان، كليكيو عليها ببوطون غوش، ونجيو ليسباس نكليكيو ببوطون دروات، ونجيو هنا الايكار، ها هي كليكيو عليها ببوطون غوش، وتتقولك سبيسيفي ليكار دي شونفخان بروميير، يعني لا زون الاولى اللي غادي دير لها شونفخان شحال. حنا عندنا هنايا بجوجهم بحال 0.5. كليكي اونطخي تيقولك عاوتاني دوزيام شونفخان، يعني من هنايا بشحال غتدخل عاوتاني، ندير ليه عاوتاني 0.5 اونطخي، وغادي نجي نسيليكسيوني الشونفخان الاولى هي هادي، وهادي الثانيه سي بون. فوالا شنو بقى ليا؟ بقات ليا هاد الدورة هادي اللي هنا، هاد لالين هادي راه معطيناش دابا هنايا هاد الكوطاسيون هادي، فهمتيني؟ فوالا عاطينا هاد لونغلي، هاد لونغلي هادي الا شتيها هنا راه 146 دوغري. حنا عندنا نصف دائرة، الا كملنا هنا تولي عندنا نصف دائرة، لونغل ديالها 180 دوغري، 180 دوغري. فوالا يعني الا بغيت انا هاد لونغل الصغيرة هادي اللي هنا غادي ندير 180 كاملة موان هاد 140 دوغري. الا درنا ناخدو كالكولاتريس، الا درنا 180 موان 146 تعطينا 34 جو بونس. فوالا 34 باسكو في هاد لونغل هادي اللي عندنا هنا راه 34 دوغري. شنو بقى لينا؟ هاد لونغل هادي. دابا حنا بغينا نعرفو هاد لونغل هادي باش نعرفو بشحال غندورو هاد لالين هادي، او بيان هاد لالين هادي، يعني نقدرو نخدموها من هنا بويسكو عرفنا هاد 34 نقدرو نجيبوها من هنايا. المهم حنا بغينا نجيبوها مثلا من هنا، غنكملو هاد لالين هادي حتى لهنا.
شنو غتولي عندنا هنايا 34 دوغري وهنايا 90 هنايا 90 دوغري. فوالا حنا هادي ما عارفينهاش شحال، قلت هنايا الزاوية قائمة تكون هنا 90 دوغري، وهنايا راه عرفناها بهاد 146. بقات لينا هادي، حنا تنعرفو الزوايا المثلث لا صوم ديال لي زونغل دو تريونغل هو 180 دوغري، يعني مجموع زوايا المثلث هي 180 دوغري. فوالا كيفاش غادي نديرو؟ غنديرو 180 موان ناقص هاد 34 وناقص هاد 90 باش تبقى لنا هادي نعرفوها شحال، ناقص 90 ناقص 34 قلنا إيكال بقات 56. فوالا باسكو في هاد لونغل هادي اللي هنا عندنا فيها 56 دوغري. داكوغ نجيو هنا فوالا نسدو هادي ناخدو لين، إلا جينا هنا البلاتي نديزاكتيفي هاد لونغل هادي هنا. دابا هنا اش يقولك؟ حدد ليا، غتحدد ليا شنو سميتو لا لونغور هو الاول، تيعطيك تحدد لا لونغور. هو راه هنا تيقولك سبيسيفي لو بوين سويفونت ولا لا لونغور. حنا نحددو لا لونغور نديرو مثلا 3 ونديرو طابيلاسيون باش يدوز لنا الدوغري. ها هو داز لنا الدوغري. دابا غادي نديرو ليه نعطيه 56 دوغري 56 ولا موان 56. المهم حنا نديرو 56 نديرو اونطري. فوالا سي بون. داكوغ سي بون راه هي هادي. ولا كنا نقدرو ندورو من الجهة الأخرى، إلا نعاودو نمسحوها نديرو لين ولكن ديجا مكانش عندنا هاد لو بوين، داكشي علاش منقدروش نخدموها من هنايا، فهمتيني؟ يعني الطريقة الوحيدة هي خصنا نجيو من هنا من الفوق. داكوغ سي بون نكليكيو هنايا نعطيوها 3 نديرو طابيلاسيون نعطيوها 56 دوغري اونطري. سي بون ولا اسباس سي بون. بقات لنا الدائرة هادي اللي الوسط هنا، هاهي راه عاطينا هنايا بعيدة 156. فوالا نجيو هنايا هاد لا لين نديرو لها ديكالي 1,56 اونطري، نديرو كليكيو بوطون غوش لهاد لا لين نطلعوها الفوق. سي بون. بقاتنا هاد الجهة هادي من هنا باش نعرفو لاكس. هنايا جو بونس ما عاطينهاش، غادي ندير لا كوطاسيون نعرف شحال فيها. سي بون. هاهي هنا 1,84. نعاود هنا نجي هنا لديكالي ندير ليه 1,84 اونطري، ونجي هنا نكليكي بوطون غوش ديال لا سوري على لا لين ونجرر الجهة اللي بغيت نحطها، نعاود نكليكي على بوطون غوش ديال لا سوري في بوطون دروات ندير اونطري. سي بون. دابا ندير هاد لو سيركل ديالي اللي فيها الديامتر ديالها 1,77. فوالا نجي هنايا سيركل سونتر غيون سونتر ديامتر، بويسكو معطيني هنايا الديامتر تما 1,77. هاهي سي بون. نيفاسي هاد لي دو لين ما نحتاجهمش، ايفاسي. فوالا ندير هادوك لي كوطاسيون ديالي، ولا قبل ندير هاد لي بقية ندير هاد لي غيون هنايا ما درتهمش نديرهم تا هما. نجي هنايا لهاد لو غيبون موديفيكاسيون كوموند راكور كليكي عليها بوطون غوش، نجي ليسباس نكليكي بوطون دروات نجي لو غيون نعطيه لو غيون ندير 0,5 اونطري، ونجي نشوازي هادوك لي دو لين اللي بغيت ندير ليهم. فوالا نعاود نكليكي غير على اسباس وغادا ترجع ليا ميم كوموند، ونعاود نكليكي على هاد لي دو لين. فوالا سي بون. بقاتنا هاد لي زاشيو نديروهم تا هما اشيو، نجيو هنا نكليكيو على اشيو
فوالا هنا بالنسبة للأشيغ تقدر تختار اللي بغيتي، كاع أنواع ديال لي زاشيغ كاينين هنا. نخليو حنا غير هادي صافي، نجيو نكليكيو في ليسباس ونديرو اونطخي. ها هما لي زاشيغ جاو كبار بزاف، نسيليكسيونيوهم ونجيو ليشيل هنا ونصغروهم، نديرو 0.2 مثلا. فوالا نديرو حنا كاع 0.1 اونطخي سي بون. غادي تزيد تصغر تزيد تصغر تو ديسيليكسيوني. بقاو لنا دابا هاد لي كوطاسيون، نجرو لي كوطاسيون نجيو هنا نكليكيو على هادو. فوالا نبداو من هنا، نجرو هادي كامل حنا من هنا الراس ها هي. نعاودو ناخدو هاد لي شونفران، هاد دوزيام شونفران نجرو حتى هي هنا سي بون. نجرو هاد الكوطاسيون هادي لي هنا من هنا لهنا باش تعطيني من الاكستيريور حتى الاكستيريور. ناخد هاد الكوطاسيون هادي حتى هي فوالا. ناخد هادي عاوتاني نجيب عند هادي سي بون. ناخد هاد الكوطاسيون هادي سي بون. ناخد هاد الكوطاسيون ناخد هادي حتى هي سي بون. نجي ناخد هاد لي زونغل، نجي هنا كليكي على هاد لا فليش هادا يخرج ليا كاع لي كوطاسيون اللي بغيت. ناخد هاد اونغولار، ناخد هاد لونغل هادي ها هي 146 دوغري كيما عاطينا هنا سي بون. فوالا تقريبا هادشي اللي كاين في هاد لو ديسان. ناخدو هادوك لي كوطاسيون ديال الغيون تا هما، ناخدو هادي ها هي سي بون. وناخد كوطاسيون ديال ديامتر سي بون. فوالا هذا هو لو كروكي اللي عندنا هنا. بقات لنا الا بغينا نديرو لامبريسيون غنجيو هنا بريزونطاسيون وتجي هنا، يا اما تخدم على هاد البريزونطاسيون هادي، يا اما انا تنفضل ندير فونيتر. تنجي هنا وتندير الفورما اللي بغيت، مثلا فورما A4 297 طابيلاسيون على موان 210 اونطخي، ونقسمها على مثلا بغيت انا هادوك بجوج نديرهم. نجي هنايا ناخد كادر واحد اخر، نجي هنا مواتي وتنجي هنايا لهاد لي فونيتر هادو الا كانوا عندكم خارجين وهداك ما عندكمش ما لقيتوهمش غتجيو هنا. واقيلا جو بونس هنا الاوتي وتتجي الباغ هنايا اوتوكاد، هاد باغ دوتي اوتوكاد وتتجي هنا الفونيتر وتتكليكي عليها وتتخرجو سي بون. وتتجي هنايا لهاد الفونيتر تكليكي عليها هي راه كاري كاينين كاع لي فورما اللي بغيتو وتخرج هنايا الاولى تكليكي في ليسباس تجيبها عندك ها هي وتاخد لو دوزيام ديسان في الكاري الاخر. بغيتي تقسمها شحال ما بغيتي. راه درت انا واحد الفيديو ديجا فيه هاد الشي ديال لامبريسيون لي زيشيل وكلشي، راه فيديو زوين تستافدو منو كيفاش تقاد ليشيل دامبريسيون وكيفاش تقاد البريزونطاسيون وفورما وكلشي. كو سوسوا بغيتي تخدم بهاد لا فاصون كو سوسوا بغيتي تخدم بهاد لا فاصون هادي ديال البريزونطاسيون. انا راه بغيت تخدم بهادي نيت تجي غير هنايا كليكي بيطون دروات وتجينا جيستيونير دي ميزون باج، تجينا موديفيكاسيون وتدخل كاع داكشي اللي بغيتي بي دي اف هنايا دير الفورما اللي بغيتي صافي. بار لا سويت راك تتخدم تتامبريمي بهادي نيت. هنا راه تمشي من تتبغي دير لامبريسيون غتجي هنايا وتجي تختار هنا ما تبقاش هاد البريزونطاسيون تجي دير فونيتر وتجي تشوازي الفونيتر اللي بغيتي دير لها لامبريسيون. فوالا سي بون. دير من امبريمونت حنا نديروها بي دي اف سي بون. نديرو
ابيرسي. ها هو الكروكي ديالنا. صافون نديرو ليه تراسي مثلا كاع، نبدلو ليه السمية مثلا نلوحو في البيرو انروجيستري. ها هو غادي يطلع لنا، ها هو الكروكي ديالنا. فوالا سي بون. ليكزارسيس ديال اليوم هادشي اللي فيه.